انا اصلا بطلت اعمل stream على اليوتيوب من ورا الشغل. يلا كيفك يلا يا ندخل اخ السياسة. وولف؟ زي التمام الحمد لله. زي النسكافيه، تعمل لنا نسكافيه؟ ما بعرف اعمل نسكافيه انا. ابشر ابشر. احنا ما بنعرف نعمل نسكافيه معلم، عملنا نسكافيه. يلا تعال عملت لك انا invite. اهلا اهلا بلاك. مرحب مرحب. شو نلعب، first كوبي person ولا باي. third person؟ First person، يلا. لحظة لحظة، عطيت الفيديو للشباب يفوتوا. هلا الكل بيطفي ال Rainbow 6 Siege وبيجي ببجي. شو بعرفني؟ لحظة خلنا نعطيهم للشباب. ما اقدر تشتريها، بس انا حتى يصير عليها تخفيض اشتريها. شو هي ال Rainbow؟ اه. بجيب لك اياها. لا معي، بس ليش ادفع $15 وراح يصير تخفيض لها؟ لا. تضرب بشكلك، شو انك عربي يا زلمة. عربي مش عربي خليه، لانه صراحة ناوي اشتري فيهم ماوس، بدي اشوف بس بيجي ببجي. خايف اشتري من امازون صراحة. للشباب. امازون خرب، يجيك كل شيء مكسر، الايباي على مو قل. عشان هيك، غير هيك وعندنا هون بالاردن جمرك مش طبيعي يا معلم، بيطلع الموز حتى 4 مرات بعدين. Third person ولا first person؟ يلا غير انت. First person في... انا لا حط ال third person بالله عليك. طيب انا يلا. مليت من first person. حنلعب ببجي، حناخذ فراخ. اليوم يوم الفراخ. يوم الفراخ. لا عندي يا اخي، انت ايش حركاتك وحكياتك هدول اليوم يوم الفراخ، هي فراخ يا زلمه. مش من عندي والله العنوان، سرقته من stream تاني. عبقول انا اللي جايب الكلام والحكي. اليوم يوم الفراخ وما بعرف شو، عم شو انك سراق. С кем пальтишко? С кем пальтишко? Fish, very, very cheap. شو اسم ال channel تبعك على اليوتيوب؟ انا عم لك subscribe. هاي Fucking love mince pies. انا هيك بتذكر كنت عامل Sausage roll. هي فراخ يا زلمة. مش من عندي والله العنوان، سرقته من stream تاني. Mate, Greg Salon. عبقول انا اللي جايب كيف كتب easy؟ شو اسم ال channel تبعك؟ يوم الفراخ. Okay حلو، مو طالع. لا لا مو طالع، مو طالع شيء يا عم. وضعك في التمام مش تمام. دقيقة يا عم. طحنا اسكت اسكت. What you saying about me, cunt? Such لا لا مش a طالع. fucking إيه. شفت ال OBS ولا ما في فرق يعني، ال FPS منيح. بس كثير ممتاز، بس مستقبلا لما اسافر شريك شو تروح بس عند أعمل ال mix. على عند الجسر الجو. camper على الجسر. Yep نكمبر على الجسر. عن camper على الجسر يا معلم. ننزل هون. لحظة خلينا نشوف كم واحد اسمه. ايه انزل انزل هون يلا. والله شوف حديك في ناس نازلين. مهدي. صحيح كحش مهدي هون كحشو. ليش ما يشتري ببجي؟ صدق عم يعلق. هذا. No, Goga, I got the fourth person. Oh. شفتن. You shut the fuck up. كحشته يا حبيبي. كم واحد نازل معنا؟ يا اهلا اهلا بالعيد. شافني. انا اول واحد. ان شاء الله ما يطلع سلاح ويخبطني. هلا بطلع معه مش سهم. هاي طلعت جفت. ليك ليك ما معه سلاح، ما معه سلاح. ولا معه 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 مسدس. زيح زيح نقتل زيح. يا ولي في واحد ورانا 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 ورانا، واحد ورانا. روح روح مع رشاشات الدنيا. في واحد فات فات عبيت فيه رشاشات الدنيا. عفو يا نار. اهبل يا زلمه. ولا ودمي بخشة. ولا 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 مخ. تعال خذ خذ الرشاش هون، تعال. معك رشاش؟ خذ الرشاش لهون. لا. خذه. خذ هاي ال Red Bull بتنفعك. اي والله بتنفعني معلم. في zone مرتين هون. ايه استنى شوي خلينا نقول لك وين نروح هلا. هذا وين صاحبه؟ هذا غريب تاركه مسكين. ايه جات باقي. هذا شكله هذا صاحبه. One لوج. صبته رصاصة واحدة بس، لا تضيع رصاصك. في لسه بتخانق مع ناس بعد. هاي ها. إيه دمه بعصا عمى طخوه بس دمه خرا. يلا عليهم هذول. ها؟ ايه وقعوا. وش خلينا نشوف هون اذا في اسلحة هون. شايفه؟ فات على البيت الاصفر هون على الزاوية. الزاوية اللي على الشمال صح؟ هون ايه هاي. طبز طبز ماشي ماشي. طلع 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 رجع رجع نزلي رجع نزلي. ليك ما شفنا ما شفنا ما شفنا. حلو. دمي تمام. ظل رصاص وظل رصاص. تعال شوف اذا معه دم. تعال تعال في معه دم. انا اكلت الخبط يا زلمة. تعال في معه دم. يلا لسه بعد هون خلصوا عند البندجات. جماعة الأخ نحن الشارع، على الشارع يمكن. لا تدخل لا تدخل لا تدخل لا تدخل. مش طافح مش طافح بس هيك نشوف. أخذت منه ال AK. ايه بس بدنا نكمبر على جزر، كل الشعب بدها تكمبر. صح؟ ليه؟ شايف جماعة ال third person easy noobs. والله. لا خليني هذا هون. single وهذا هو. في ناس كثير عم يروحوا على المعسكر، فيعني عندنا فرصة انه هي صار رح تصغر هنيك، صار رح تصغر هنيك. خلص نستناه من الجهة الثانية. بس ناقصنا ناقصنا اغراض كثير ناقصنا يا معلم. في UMP هون. في UMP هون. وين؟ بدك هذا؟ UMP. خذ لي UMP. ما اخذتوش؟ لا ورا ورا البيت. لا في شي هون، ما في شي هون. والله بدنا سيارة، ما في سيارة. في AWP، في AWP يمكن هونيك. تعال نشوف. اوه شكلها بلشت تكمبر بالجسر. والله والله. اوه فزت اخيرا. والله شكله بلش يكمبر معلم. مش مشكلة، easy easy. بس بدي اشوف هاي. وضعنا ازبل من الزبالة يا معلم. في M16 بعد في هون كمان. okay جاي. اهلا اهلا بالعيد. في grip بس بدي درع، بدي خوذة، ما عنديش لا درع ولا خوذة انا. ملوت. فوق. ملوت. أساس M16. ملوت. ايه في M16 بس ما في رصاص. ما في رصاص كمان. احلى واحد. وينه؟ تعال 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 ملوت، تعال تعال. معلم. كان في كاتب هون ولا انا عم بتخيل؟ خلص خلينا ايوه هون. والله ما بصفى غير مثل العالم. بعد في كاتب هون. مش مشكلة الكاتم، نكمل سيطرة أحسن منه يعني. كاتم حلو بس القناص. يا أخي كاتم صوت للرشاش، شو حلو القناص. متأكد متأكد. فوت لعندي، فوت لشوف. أجي؟ okay baby. تعال تعال baby. أنا الحي. Come sleep with me. اطلع لفوق فوق. okay بدي آخذ رصاص، بدي آخذ. أخذت الدم اللي كان بالأرض هنيك؟ ايه أخذته. okay خذ هذا هو. في كاتم صوت ال SMG كمان بشي مكان هون. والله والله ان شاء الله يكون في، اذا في okay. في. خفف خفف. تعال. خفف يا حبيبي. كل خرا. إيه بغني. خففك اب ملعون. كاني خايف مثليك انا، ولا انا ما بخاف من حدا. عندي shotgun، عندي shotgun. انا عندي shotgun كمان. فجر اللي قدامي واللي بوراي معلم. في M16 هون، راح اخذ لك ذخيرته، فيه 30 بس. okay. عم بفكر اخذه كله بدل شو اسمه، بدل اللي عندي، اللي عندي بدل اللي عندي. لعمل عن حظي. عندي الدرع بس بدي helmet. انا راح اجيب لك tactical Vector. تعرف ال tactical Vector؟ yep. ما بتلزمني. خليك جاي اخذ ال M16. ال M16 شو بدك فيه؟ تعال تعال فاضي، تعال هون. للتقنيص بدل ال UMP. تعال هون يا اخي. يا زلمة لمست اهلي انت، فكرت في واحد طخ علينا. لا لا تعال اطلع اطلع لبرا. اوه سبور لو اخذ ال red dot. هاي helmet تعال. وين هذول في هون؟ عندي helmet انا. ايوه هذول هني. كيف فتت لهون؟ من وين فتت؟ هونيك. من لو. هون هذول هني، هون هون موجودين. ال UMP ما بدك اياه؟ لا. اخذت ال helmet؟ لا وينه؟ عليك. هيا شفتها. عندي compensator وعندنا يلا zoom 4. لا ما في ولا zoom تخيل. شفت راح اجيب لك X2. لا لا ال two ما بدي اياها. ال two مع الكب معلم، ال two. لا يا معلم على الكب، على الكب يا معلم. بدي احتفظ بالجفت، عجبني الجفت. سبحان الله من بعيد بيخفي يا زلمه، خلي معك سلاح. والله بطخ معلم من بعيد صدقني. برش برش رشاش M4 برش. بس عندك هذا الحكي. انا في ال choke والله قوي يا اخي صدقني. الجفت لا يعلى عليه. بدك red dot؟ ظبط القاعدة عندي. هاي جايب لك اضافة للجفت. عندي اضافات كمان انا وشغلات وحمامات. حاط للجفت اضافات؟ بس بدي ال bullet loops، ال bullet loops اللي خرطش اسرع. شو bullet؟ okay okay خليني احط لك انت هاي. هاي لا لا يمكن كبه انا، لا تجيب لا تجيب، يمكن اكبه واخذ UMP. okay. في واحد في عرصات مكمبرين بالجسر كس اختم. انت جايب لي شو اسمه؟ شو بعرفني جفت وما بعرف شو. لا بدي zoom، على الاقل بدي zoom واحد، ما عندي ولا zoom. اللي جايب لي رصاص M4 صح؟ اذا ما في zoom بطيخ بدي اروح اهجم بالجفت عليه. وين ما نتفتن يا معلم كلنا بنهجم سوية. بس بدي اروح افجر حالي فيه. بدك تعطيني طبعا البطيخة ال first aid، ايه الرصاص. بعطيك البطيخة. شو بعد بدك غير البطيخة؟ والمعقول ولا zoom يا معلم؟ والله ما في. وين السيارة؟ جيب السيارة بالله عليك. okay هي عندي ليش؟ غلط هونيك. اوه في zone يا مال، هذول مكمبرين على الجسر صح؟ حاسبين على الاولاد. معلم. تعال بدي اعطيك كمان ليك هون يا زلمة، بدي اعطيك كم شغلة كمان. okay. زاد. طبعا SMG ما بلزم، نزلت الرصاص خلص. سوق. يلا اركب. ومكبر على يسار الجسر. okay يسار الجسر يعني على 125 ورا السيارات الحمر هو. اسمع، فينا نعمل شغله. ايش فيها؟ فيك انت تسوق مثل العالم، فيني ارمي علي قنبله ونحن ماشيين. لا لا اسمع، في سيارات على اليمين بالنص. اول شيء هو على اليمين عند السيارات عند السيارات المحروقين على اليمين. والله؟ مش عارف، كأني شايف انا الموتور هذاك ولا اللي هو نفسه متسطح. في موتور، في على يسار، وعلى يسار الموتور متسطح. يعني عندك على الموتور؟ عندك زومرتين؟ هاتو. هاتو. خذ هاي زومر. وينه؟ okay هي هي رميتها. اضرب بشكل. ما بقدر اصيبه. تعال تعال ولا مثل خذ خذ زومك. تعال معي مثل ما بقول لك بتعمل، تعال سوق السيارة انت. وقف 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 وقف. okay. روح يلا روح. امشي بالطريق عادي، بس يمين يسار عشان ما يخبطنا. روح يلا. روح. لف يمين يسار شوي شوي، يمين يسار شوي شوي. بس هدي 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 هدي. راح ينفجر راح ينفجر. انفجر، دمه قليل دمه قليل. ليك وراك وراك يا زلمه. ايه ايوه ايوه يلا يلا. كفو كفو يا عرس كفو. تعال. طيرته بالقنبله، بس ليش ما تدمج؟ شوف كيف طيرته؟ شفتك ايه مليح لي واحد يا زلمه، واثنين كان خبزوني. كان خبزوني، عجبتني هاي. شو كان مع الكلب؟ مش عارف كان لو شكله ما هو loot مرتب. ما عنده شيء، خرا عليه. خلنا نعبي دمي. ولا شيء عنده يا حرام مسكين. طير لي راسي يا زلمه، عم حمار بدل ما يطير السائق راس السائق يطير. في ناس بدي يقصوا بالمي على يسارك، في سيارة، في سيارات ناس عم يقصوا على يسارك، شايفهم؟ هاي صار تحت المي. فينا ناخذ الموتور؟ تعال تعال. كيف جر الموتور؟ تعال يا زلمة، ولا تعال. okay. تعال. استنى بالجهة الثانية يكون قرب. هذا في قرب بدي اتعسل معلم، شو رايك تتعسل؟ تتذكر لما كنا نتعسل؟ قد قد ايش كنت تحكي لي؟ نتعسل بالقارب؟ لا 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 لا، اسمع خليني استنى. فينا نطبز صح؟ فرجيني. عملوا له patch، ما فينا نطبز crouch؟ ما فينا نطبز، مطرح ما. وين هن بالضبط؟ بالمي قدام هي جاي. هي هون هون بالمي قدامنا هون. هيك رح يطلعوا هون. امسك القارب انت ولا امسك القارب. ماسك ماسك القارب. ماسك القارب. اوسخ شغله انك ما في نطخ، انك ما فينك تطخ جوا تحت المي. خليك في واحد رايح على القارب الثاني. خليك على هذا، هذا قرب ها؟ قرب عليك. غاز شافني غاز. نزل تحت المي هذا صبته رصاصة. مات هذا. شوف الثاني هذاك، شايفه؟ ايوه ايوه عندي عندي شفته. ايوه عم يجي على القارب، عم يجي على القارب، لا تخليه يجي على القارب. بدي ياخذ القارب، هاي بدي ياخذ القارب، بدي ياخذ القارب. هاي راح ياخذ القارب، ها انتبه. ورا القارب هو. معك قنبلة؟ لا هي للنفس. روح على يسار القارب، ايوه روح روح على اليسار، هي نزل تحت المي. انت لف على يسار القارب مشان ما يطلع. شايف شايف عم بيسبح، انا عم شفته عم بيسبح على عندك. ورا القارب هو راح يكون. هاي راح يطلع. الله يرحمه. طيرته. إلى الديفا. سريع. شفت كيف طار؟ هذاك شو ماله؟ ما لوت بعيد كثير، خبطته من بعيد. okay تعال نشوف شو ماله وشو نروح نتحرك. انا بدي بدي booster. هذا معه كارل. خذ اعطيني وحده خط ليك، اخذت الاربعة. خذهم. اخذت وحده بيري، معه كارل. خذ الكارل والزوم 8 بسرعة. يلا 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 يلا، بس ثانية واحدة بصير. بصير. هاي ما عادش بيصير، يلا اركض اركض. هيني جاي. سكر ال zone، يلا 17 عايش يا ولف. هيني هيني جيتك جيتك. الله معك. تعال. نلحق. روح عند الحمراء احسن شيء، او مكان ما فيه عالم. لا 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 لا. يا الله حرام ولو يا اخي ما كنت طاير، شفتني؟ ايه لا عاد استحكمت انا. امبارح صارت فينا مرتين انا وامي على اللعبة وبطل يلعب. لا خيي. هاي بدي اشوف على ال stream كيف قلبنا، يا الله. حرام ولو. معلم nice nice. حرام انت لميت الكار زوم 8. يلا ردي ردي. بس على فكرة كأنهم مصغرين مساحة ال backpack. بأي شنطة؟ كلهم. والله يمكن حسيت level 3 انا دغري عم بتعبى. انا معي تعبت level 2 يا زلمة، ما فيها غير 80. انا level 3 والله يعني خرب. بدي اعرف ليش الشنطة level 3 اللي بتلاقيها بالارض غير اللون اللي بتلاقيه بال drop. عن جد؟ ايه والله نفس غير اللون. طيب عاد لو ضلينا عايشين كان chicken dinner easy يا زلمة. فراخ فراخ فرخ فرخ. عرضي يا زلمة، ال third person اسهل من ال first كثير. ايه معلم، اللاعبين الناس يكونوا حمير معلم noobs. First person صعبة. امبارح لعبت مع احمد شريك، نزل كانوا اثنين قدامنا 20 متر، فنزل الاول احمد بيتفرج على الثاني بيروح بتخبى بقتل ال knock وهداك بقتله، جاي يقتل ال knock، بحكي له احمد شو بدك فيه ال knock يا زلمه قتل الثاني، قال هو نط قدامي. ايه كل ما انحسب الي، قلت له طبعا ما انا اللي وقعت ال knock يا معلم، قال لا. تنزل على ال ruins. وين؟ انا اقول لك لا. تنزل هان؟ وين؟ هون جنب على الجسر هذا. احرق حريش. يلا روح. معلم شغلة حلوة الكمبرة، الكمبرة خطيرة معلم. انا كنت مسكت الاعمال هذول. يا الله في واحد جاي على نفس مكاني. يعني انا نازل، راح انزل معك. تعال تعال، لانه هذاك رايحين على اماكن قدام. هذا هو مكوح راح عن اللعبة. ليش؟ اوف يا ويلي. هاي بدي ابيض. ليش نقص من دمي؟ نقصت دمي انا كمان زلمة منيك. ايش هالض يا زلمة، ايش هالض؟ ايش هو؟ اخذ سيارة. هرب هرب من عند اصحابي. يا الله لو في سلاح كان زمان نزل. ليش ما اخذت ال bandage انا؟ What the fuck وال helmet. في كمان سيارة اكلت خرا. كل الناس عم تهرب معلم، شو سيارات اكلت خرا؟ كل الناس عم تهرب منا. والله؟ نعم بتهرب منا معلم. حتى الدرع ما اخذه، ليش هيك جاي اللعبة؟ شو هاد بس bandage على الحلال pistol ما لقيت. ما في اسلحة ابدا. امشي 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 امشي. هاي pistol. طعمني الله تيجي توقف عنا يا ابن الكلب. راحوا على شو اسمه، على الجسر. في M4 هون كمان بترش. بدك اياه؟ بدك اياه. هو على ال zone اليوم بلعب مع ال zone. فرخ هون اللي نزلته knock هذيك. هاي pistol فيه 8 رصاصات يعني. اوه لقيت medkit الكبيرة. What the fuck man. Technical modding. Technical. تعال تاخذ ال M4 تعال. زي ما Uzi خلص. لك يا زلمة شو Uzi كبه يا زلمة. وين؟ قال Uzi قال. كفو. كبه يا زلمة. اوه في كاتم صوت، تعال تعال. بس قلت لك الرشاش طلع كاتم صوت. بدك اياه؟ لحسة مخي يا زلمة. ولا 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 لحسة مخ. ما كان ينكسر هالباب ولو. ليه عشان بتفتح هاي كسرت. تعال. ولا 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 ولحسة مخ. صارت لحسن فوق يا معلم. شو عم تكسر انت؟ عم كسر الابواب. صدق انه الباب جواني كمان تخزق من وراك. تعال تعال. wow wow wow. هناك هناك. تخلف راسك. محمد صار full upgrade يا محمد. ولا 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 حسيت مخ. اسمع، في اثنين راحوا على بالباج لهونيك. وين على الجسر؟ رايحين يلوتوا بالمعسكر. عندنا فرصة نحن نستناهم. okay وين تستناهم؟ صح صح صح. وين بدي استناهم؟ عند امي والله بدي استناهم. وين بدي استناهم يعني؟ استناهم بالجسر. تهبل ولا؟ لا بس بدي رصاص الفور مع زومات. شايفين قاعد حالنا نحن بالمعسكر نلاقي هيك شغلات. خلاص بس يجوا نقتلهم بنلوتهم معلم. هو هيك. ناخذ منهم الدنيا، نحرق الاخضر واليابس. بده هيلوغراف او ردود. نحرق الاخضر واليابس. عن جد المرة هاي ما في loot كثير. اوه لقيت 16. اوه هي الهيلوغراف يا معلم. ول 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 ولا ونسيت اعبي دمي. كان سمعت واحد انا بيمشي. دنت. انا. hello. ما في عندك هونيك شغلات؟ والله بدنا سيارة. هاي موتور. في عندي موتور في كل شيء. helmet لحد الآن ما معي يا زلمة. بحب اقوص اصحابي انا، خليك بعيد عني. بس خلنا اطخ الخرا هذا تبعه. ايوه الدولاب. Oh, another M16. كم M16 صرت ملاقي؟ A lot actually. اخذت بدك اياها؟ لا معك وحدة عندك، روح روح. ولا ايش؟ حالي هالقد. فجر حالك وانا مالي ومالك يا معلم. helmet معنا اسكت. تعال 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 هون، المكان مو عاجبني. شو راح عليك يا معلم؟ شو راح ولا؟ helmet شو اسمه؟ يلا ثواني ازيد هذا وهذا وهذا. ولا يلا ولا. يلا ولا. شد level 3. لا لا تركبيش ورايا، اركبي عجلة، خليكي محترمة. اوه علينا. انزل انزل. بس اذا بتلاقينا هلا ايش؟ تعال تعال تعال. ايش؟ خلص اهدى ماشي. ما ضلش معك رصاص من تحت. معي 30 رصاصة جفت. خلص ولا اقول لك شكلك مليت من الجفت، راح اشيله خلص. بس بدنا zoom، ما في zoom، ما في دنيا. شكرا عندوش zoom 4 يعني. هاي معي هولوجراف ولا بعطيك؟ ما بدنا هولوجراف، بدنا 4، بدنا دنيا، بدنا احوال. ما لنا غير نقتل واحد على البحر كل هلا. في هون zoom مرتين، بس شو بدنا مرتين يا زلمة؟ جيبها مش مشكلة، مسلك أحسن من ولا إشي. بضل صح؟ بس لحسة مخ. ولا ولا ايوه. يلا دقت ساعة أيوة. العمل، دقت ساعة الشعب، دقت ساعة الانتصار. من انتم؟ الى الامام، الامام، ثورة ثورة. هاي اللي راح انط لك، راح انط لك، سمج قدك يا زلمة. شو لقيت يا محمد؟ يلا نط نط تنتين فصلين جنب بعض. نط نط يلا بسرعة بسرعة. هيني هيني جيت. يلا بدي نسكر ال zone على الناس، الناس راح تيجي وراح نطخ. صح. لحظة مخ. صار معي 4 first aid، 20 bandage، 1 painkiller، 8 يا زلمة هالموتور retard والله retard. بيخرب دغري. شوف قلب، شوف الموتور قص الخرا اللي تحت. خذ هاي، خذ هاي. كيف؟ خذ هاي، خذها. خبي خبي لما تدخل نستناه. في ال zone انا جاي. صح في ال zone. حنقلب. شيل اشارتك. كيف؟ شيل ال mark تبعك. هو عنقلب اطبخ. أين أنتم؟ أنا ما كنت في المكان حق هذا، أنا حق هذا كنت بسوريا متخبي. والله؟ إيه. هربت. بعدين هربت من سوريا. بعدين هربت من سوريا. هون معقول ما في شيء؟ ايوه هاي الباقي شغالة يا معلم. في M4، دخل M4 شكله. هون في عالم صح؟ لا راح فيسبوك. شوي انزل انزل نشوف وضعنا هون شوي. ولا لا. احنا بالزور بلكي لقيتهم 4. في شغلات محرزة. انزل. إذا بتلاقي لي compensator. دقت ساعة العمل. أين أنتم؟ جردان. شت الجردان. والله انك جرد يا ولف، انت واحد جرد. حبيبي. انت جرد. والله بدك هيلوغراف؟ اوه خلاص رشاش بترش. هيلوغراف بدك؟ ماشي حالي. هادي 2 2 times. عندك 2 2 times. هلا شيء easy. لا وعندي رشات، عندي رصاص M4 كتير انا. هلا راح احط. والله؟ انا لسه بشحن. لحظة انا راجع لك. كم وحدة first aid معك؟ صار معي شي 5 6 وجني 5 معي first aid. 7 Red Bull. هات هاي بركي. اوه الزر راح تصغر علينا الطلقة يا معلم. من انت؟ من انت؟ ثورة ثورة. من انت؟ دروب وين؟ والله مش شايف. انا نط. ما في drop. كم وحدة first aid معك؟ معي واحد، وحدة خضرا، 23 bandage. يا زلمة معي 5 first aid هلا بعطيك. لا لا. تعال تعال اركب الموتور، لو ما في شيء هون اركب الموتور. طيب تعال اعطيني 2 times coke. و وانقلع. رصاص من فوق. وانقلع. ها يا كلب. وقف. خد. ما في رصاص من فوق؟ بدك رصاص من فور؟ ما حكيت. yep ما معي غير 100. انقلع. تركب الموتور ولا السيارة؟ لا موتور. احنا بال zone عم فكرة يعني. عارف. لو شوي. تاخذ ساعة عمل. هذا شخصية الأشخاص. اوه في سلاح كثير حلو. لو اوه وولف، ليش انت حقير هيك؟ ايش؟ شوفي انت عينك حمراء. والله. تعال عندي، تعال عندي، تعال الي يا صديقي. لا الدنيا صديقي. شو تريد؟ انا تروح هي الغرفة. ها بسم الله، ايش في يا ابني؟ طالع لك، طلع لا تقص. لا ما كسر فيك الدنيا. wow خلاص هلق ما عادش بدك شيء منه. احلق كاتم صوت ورشاش كامل وقناصة ودنيا. هلق ما عندكش حجة انك ما رح تقتل واحد، رح تقتلهم. ابشر ابشر. خليش ما عنديش سلاح وما عنديش بطيخ يا زلمة. يا مهبلك يا زلمة، روحت على حالك درع level 3. وينه؟ اي تعال بدك اياه؟ ولا بسرعة. تخوت؟ والله هيا حرمي لك اياه واروح اخذ التوت. تعال. وينه؟ خليك يا بدي اضل انط وراك انا والحق وراك. ايوه ادخل ها. وينه؟ تعال هان هان هان. هي. خذ هي. هلا هيك. طب عندي level 2 انا تلحس. بديش اياه. level 3 اللي معك ولك level 3. بديش اياه level 3. شايف على شايف انا مش حد منك level 3 يا عرصة. ركاب ركاب. ايه first aid. تبا لك، عندي كتير first aids. انا اللي شوي. اهلا بال fuck fuck. ايش في؟ شوف في رشاشات. والله ادخل و loot يا معلم. اخر عمارة الحمراء اللي على اليمين تاعتك خلي لي اياها في لانه ايكيين. okay. اوه بدي اعطيك شغلة. يا بدي اعبيك بال loot، بدي اعبي جيبك loot معلم انا. يا معلم helmet level 2 بدك؟ عندي level 2. اوه اليوم بدي اعبيك، تعال. بدي اعبيك. جاي ندخل ننزل. شكله معك اغراض، شكله معك اغراض لا يوم الاغراض يا معلم. كنت رايحين نخسر انا متاكد. تعرف بدنا نخسر بدي اخرع عليك. ما عادش فيني احمل. لا لا تعال تعال ما عادش فيني احمل، تعبت شنطة اللي جايك. جاي جاي عندك. ليك شو في فوق كمان يا حبيبي. رح كبل 28 bandage. wow. لحظة مخ. كيف؟ خليني اعطيك first aid. وقف وقف وقف. ست رصاص ما بدك. خد ما عادش بديش هدول. ما فيك ما عادش في اعملهم اصلا. خذ first aid تعال. خذ هي عندي وحده زيادة من هي. كب لي ال bandage انا بكبهم انت بتلمهم. خذ الرصاص ال M4. بدك Red Bull؟ لا عندي واحد أربعة، عندي واحد، عندي واحد painkiller وأربعة Red Bull. عندي 7 Red Bull يا زلمة. خذ تنتين يعني، خذ مش مشكلة، مش بنقوش عليك. بديش اياهن. يلا زبط امورك. تمام اموري خلص. نسيت scope 2 مثلا. و Red Bull خلص. رصاص معي بما يكفي يا معلم. ال CAR اللي معك منيح لانه في عمارة هون فيها رشاشين AK. معي 40 رصاصة منيح. 40. كب شوي بال M4، خليش معك M4. معي 300. كبن كب كب شي 100 50 70 وروح لم شوي لهيك لقناصتك. تعال ليك عليك، شو في بعد جوا هون. لحظة، انت ما حملت الدمين اللي فوق، تعال كان في دمين فوق. حملته، انا حملته فوق؟ اللي فوق. انا حملت تحت، في كان تنتين first aid. اللي فوق ما قدرت تحملهم، تعال. شو بدي فيهم؟ صار معي 7 يا ابني. مو هون، وينهم؟ تعال هنيك تعال. بالبيت الثاني اللي إيه. جنبه كان. ايه ال zone، ال zone بلشت، ال zone بلشت يا يا طيب. بعيدة. حرام والله. بس ان شاء الله ما ناخذ. اخذت تنتين هيك جنب بعض. ايوه. ايه اخذتهم، اخذت 7 صار معي. ان شاء الله ما نقلب، بس تعرف شو بصير فيك بس تقلب. كان اذا بنقلب او اذا في عالم هون جنبينا. او بنقلب دغري، خلينا نمشي شوي شوي. طلع في قدام. هلا بحطهم بالنص، بحضنهم عمو. دلوت هلا بقول لهم. معك زم 4 انت؟ لا. طب ايش بدك تضرب؟ مليان بشر، مليان بس. وحد الله. الله يزيد يبارك. بس وقف لقلك. شوي شوي. اوه في scope 8 غاد. ما بدي اياه. وفي كارل هون يا سلام، انا باخذها. خذوا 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 بدل SKS، خذوا. نحسن نشوف حدا من هون. ما بدي اكب السلاح، بدي اكب هاي بس. Extended. ايه شوف وين السيارة عالقة، معقول ما في حدا؟ ما اتأكد مزبوط. والله عليك عملية تغطية، رايح اجيب الثمان مرات. تجيش معي، تجيش معي، يلعن إيه. تضرب بشكلك. انا بقول له تجيش معي وهو بيجي اللي عندي. ليش؟ غطيني بدل ما تجي لعندي، غطيني. طيب يلا نرجع خلص. وانا عارف وين متأكد. وين في عالم ليش؟ صبته. طب وينهم؟ فوق فوق على ال N10، على ال N10، على ال N. شفتون؟ Yep عند البرج. كم متر؟ 400. 400. تحرك، شفته؟ مين طخك؟ طخني. حرقوا هون هيو ليه؟ في واحد عم طخنا، انتبهوا انتبه. Okay شفته. عم طخنا كأنه من يمينهم. شفته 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 من عند المدرسة، من حيط المدرسة شفته. بطل يتطلع المسكين. يلا فرجيني راسك، فرجيني راسك يا كلب. ولا نحن حاصرين ولا. اركض اركض شوي على ال zone، في ناس ورانا، اركض اركض على ال zone. يعني جاي. في ناس قرب علينا من وراك على التلة، التلة نزلت نزلت بعيدك. Okay. وراك وراك وراك. نزل ال zone ليش؟ ايوه. شافوني. انتبه انتبه. ياكل ياكل اجوا اجوا. يا علقت انا. رح تخون رح تخون رح تخون رح تخون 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 تخون. عبي دمك. في واحد قدامك. خلينا نعبي بس دمي، ما فيني اطلع هناك. قنبلة؟ yep. قنابل، قنابل. اخاف يجوا من ورانا من ال zone بس. اطلعش اطلعش لبرا، خبي ورا الحجار. نعم عرفت اهدي السلاح. لا طلعش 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 طلعش. تمام. ارمي له قنبلة ورا الحجار هاي. هرب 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 هرب. اللي ورانا. وقعني يا زلمة، دمه اثنين، وقعوا التول. خلاص ماتوا ماتوا. قومني قومني قومني. لا لا تقومنيش، روح على الشجرة، روح على الشجرة، روح على الشجرة. يمين يسار يمين يسار يمين يسار. طخوا طخوا ليكوا عند ال على الني 55، الني 55، شايفه؟ okay شفته شفته شفته. شفته شفته. طخوا طخوا. هاي بطخوا. صبته رصاصة. هاي هلا هاي راح تيجي فيه. ما صبته. لا يا زلمة ما تخلي يصيبك هيك، هيل هيل. تمام. هيل هيل لانك انت محاصر. هاي نزل لتحت. ولا فيك تيجي ورا التلي تقومني؟ ولا سكر سكر zone، هرب هرب على ال zone، هرب على ال zone، على ال zone، على ال zone، على ال zone، ولا على ال zone، على ال zone، على ال zone، يمين ويسار يلا. وعم يركض. في واحد قدامك عم يمشي على اليسار وواحد عم يمشي على اليمين. شفته. يلا روح انت شو بدك فيهم؟ على ال zone ولا على ال zone؟ امشي قدام دغري، تمشيش هيك. في واحد يمينك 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 يمينك. خلاص ماتوا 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 الاثنين، ماتوا الاثنين. ما خلاص مت. ليك الزر قدام. ما في يا عشان اشلخ حالي. شو؟ اشلخ حالي؟ لا تشلخ حالك لا. السخنة هدول اللي حاصرنا معهم، وقعت الأول أنا ولا أنت وقعت؟ أنا عارف مين وقع الثاني، طخيت دمه باص الثاني وقعني. هلا بناخذها هلا مثل بعرفش كيف.